ومجددا صباح الخير لجميع المشاهدين. ما قبل الفاصل تحدثنا انه رح يكون معنا ما بعد الفاصل دوري كرة الطائرة للفتيات. متبع مش متبع عفاف، شو رايك؟ لا متبع، ليه مش متبع، متبع؟ دايما حلو. متبع صح؟ مقبول طب طبعا. ليش انت مش مع واحنا دوري بنشجع، الفتيات؟ يا الله على بدها الصبح احشرك مالك ده. علي اليوم. لا خليها تكون مع يا جماعة الممرضات، أنا وبدها تكون مع كرة الطائرة الفتيات وبس. وفي جاي عنا ام مبارك كمان، صح. رح نحكي عن التراث الفلسطيني وقطف الزيتون. ليه بتطلعيش صح. على الزيتون؟ هي رح اسالك اياها يا بعدين. جماعة أنا دريد، لازم أنت تكون عارف، صار لك 2.5 سنين شريك 3. بالبرنامج، 3. أنا علاقتي بالرياضة تحديدا 0. شكرا. عنان جرجورة، بس صباح الخير. تتبنوش سعد أفكاري. صباح. أهلا يسعد وسهلا. صباحك، اهلا من وسهلا. مؤسسي فريق مكابي فتيات الناصري، وميادة أيوب عبساوي وروند مسلم، لاعبات متألقات في هذا الفريق. نحكي مع عنان في البداية. في إشي ملفت للنظر إنه لبستوا زهري مهم. هذا الشهر، مش هذا الشهر، وين لبستوا زهري؟ هذا شهر أكتوبر، في هذا شهر الشهر أكتوبر شهر توعية هذا التوعية الشهر العالمي. شهر للسرطان، اكتوبر. صحيح. طبعا من منطلق احنا ايماننا انه احنا مش بس فريق رياضه. قررنا مع البنات انه نلبس زهري تضامنا مع شهر التوعية لمرضى سرطان الثدي. منه احنا هيك بيكون في شوية تضامن، ومنه كمان مزيد التوعية بالذات الشابات اللي عندنا الصبايا، فلعلنا بنساهم بشيء للمجتمع ان شاء الله. أكيد أكيد، وهاي رسالة جميلة وكتير حلو أن المجتمع العربي هيك صار عنده هذا الوعي، بالذات فيما يخص مثل شهر أكتوبر اللي هو شهر التوعية العالمي لسرطان الثدي. قبل ما نتحدث مع الصبايا أستاذ عنان، نسمع من حضرتك كمان نبذة عن الفريق، نوصل للمشاهدين هيك فكرة متى تأسس، قديش اليوم فيه أعضاء أو عضوات، خبرنا كل هاي التفاصيل. الفريق اول شيء بلشنا احنا في كرة الطائرة بشكل عام بالناصر في سنة 98. بعد ما تخرجت من معهد فينجيت اجيت واقمت فريق الاول. النواة الاولى كانت في مدرسة رهبات المخلص بالناصري. وبعد 7 8 سنوات قررنا انه نعمل فريق لدوري الصبايا الكبار. ساعدني بالموضوع الاستاذ محمود حلو واستاذ سعيد عبود، واقمنا فريق مكابي فتيات الناصري. بحينه احنا كان اول فريق للفتيات في الناصري، ما كانش في شيء اسمه فريق صبايا. من هناك انطلقنا بالفريق لمدة 7 أو 8 سنوات. احنا تدربنا في مركز ابن عامر، ومن ثم لما صار احتياجاتنا غير انتقلنا ندرب في القاعة الرياضية في مدرسة المخلص. صارنا احتياجات غير، تقنيات غير. فالفريق تكون من 98 في نواة صغيرة، واليوم احنا في عنا حوالي 200 مشترك ومشتركة اللي بيلعبوا كرة طائرة عنا في النادي. حلو. نعم. في رقم صبايا، جميل. تقسيم المهام لابد انه نتحدث عنه. اكيد متوقعات هذا السؤال ما بين البيت والعمل وكرة الطائرة والالتزامات والمسائل كلياتها. هاي الخلفية الكبيرة اللي جايبينها معنا، مش احنا، انتو كصبايا يعني. فكيف هتا نبلش نسمع منك ميادة في البداية؟ بقدر اقول ابلش انه اقول انه لا، مش كتير هوين. الالتزام بكرة الطائرة بطلب منا مجهود كتير كبير، بالذات انه في عنا كمان اشياء تانية نعملها، ان كان تعليم، ان كان البيت. طبعا بتطلب الاشي دعم من البيت، من الاهل، من الزوج، شريك الحياة. وطبعا كمان بده يجي الاشي من محبة عشان الواحد كمان يقدر يستمر طبعا ويكون رح دايما يكون في هذا في المسار. طبعا. حلو. طب نسمع من روند كمان، هيك اكيد مش سهل، في تحديات وصعوبات كيف ما ميادة عم بتقول. كيف الحال عندك؟ نفس الاشي. انا المزبوط تعلمت لقب اول بالتخنيون هندسة صناعة وإدارة. فكان الاشي مني انه لازم يتطلب اني احافظ على اني اروح على الرياضة. ما كانش في اجباري، يعني ما كانش في اشي اللي يخليني اني عن جد مجبور اروح هذا الاشي. كان واحد من الاشياء اللي خليني ارفه عن نفسي خلال التعليم اني ارجع على الرياضة، اللي انا اسافر بين حيفا والناصري كل هذا الوقت. وحاولت الحق الماكسيموم. طبعا في دعم من الاهل، دعم من استاذ عنان من اول ما انبنى الفريق. طبعا وإسا بالحياة المستقبلية تبعت الشغل برضو دعم من الشغل إني أحافظ على حلو. هاي النوع ولا الرياضة. أروح. حلو. حلو. نحكي عن الفريق عنان. بعد يعني تأسيس الفريق، الدعم اللي تلقته، إذا من مين؟ ناخذ تفاصيل تقنية شوي. طلع هون انا في عندي شوي المزبوط خيبة امل من جميع المؤسسات. احنا في دعم. الدعم الاساسي بناخذه من مجلس مراهنات التوتو،
ولكن هو دعم غير كافي. انا بستغرب انه في المدن العربيه وبالقرى العربيه ما في دعم كفايه. هن دائما بيحكوا عن تفضيل الصبيه في الرياضه وفي العمل وفي كتير شغلات، ولكن احنا هذا ما بنلمسه على ارض الواقع. ما بتشوفوا كشعارات اكثر، شعارات وحديث بس عشان ياخذوا عناوين، ولكن انه نشوف دعم تقريبا فيش دعم كافي. كان في على مدار السنين بلديه الناصر دعمتنا شوي، كمان مره شوي، مش كتير، ولكن كان في دعم. في السنوات الاخيره ما في دعم بالمره. الاشي كتير كتير صعب على الفريق، صعب على البنات، صعب علي، صعب على الكل. انا من هون بتوجه لاي واحد اللي هو بهمه امر الرياضه بالناصر، اللي هو بهمه امر الصبايا، انه يجي ويوجه يد العون لنا، لانه الامر جدا ضروري لنا. هل سبق واخذتوا من رعاة؟ احنا اخذنا من رعاة، اخذنا، ولكن هاي السنه بصدد انه احنا رح نلعب في الدرجه العليا. الاشي بتطلب منا كثير اموال. يعني بس هيك على سبيل المثال احنا راح يكون عندنا لاعبتين اجنبيات، فمجبورين احنا اللاعبات الاجنبيات نعطيهن معاش، ومجبورين ندبرهن سكن والى اخره. هاي انت الشغلات. عارف شو عم نفكر بهي اللحظه؟ يعني صبايانا باخدوش معاش، الاجنبيات بيطلع لهم صح، معاش. في هون اشحاف معين، لانه الصبيه الاجنبيه هي تاركه بلادها. كمان الصبيه العربيه تاركي جوزها. انت بتحكي 100%، ولكن اذا احنا في عنا ممول احنا بنكون اول ناس واكثر ناس الدعم لصبايانا. كمان مره الصبايا هنا بيعرفوا قديش الاشي فيه تضحية وفيه تنازل، وانا معك انه لازم كمان الصبايا تبعونا لازم ياخذوا طبعاً. ولكن بالحال اللي احنا موجودين فيه لا الصبايا ولا انا بناخذ زي ما لازم. فاحنا بدنا نرضى بالحال اسا، صحيح. ولكن على امل انه الوضع يتحسن في المستقبل ان شاء الله. كيف دايما الشق المادي بيكون هيك معيق. دايماً عائق، دايما دايماً. نحكي بالفن، بالرياضه، بالثقافه حتى. صح. عم نشوف قديش عم بيكون في له جانب مؤثر. احنا طبعا ان شاء الله بنكون كمان هيك بهاي الدردشه الصباحيه عم نناشد الاشخاص اللي بيقدروا انه يساعدوا، وانا كل ثقه انه رح يكون في دعم. ميادة بدي ارجع معك لكل موضوع هيك دورك فعليا بالفريق، ويعني ممارسه رياضه كره الطائره. كيف تطورتي في هذا المجال؟ كيف اليوم انت بتشوفي انه عم تقدري انك تساهمي، عم بيكون في لك بصمه؟ قديش بتشجعي الصبايا كمان رغم كل الصعوبات انن يشاركوا؟ طيب أنا بلش طريقي بالكرة الطائرة من حوالي 10 سنين. توجهت للأستاذ عنان، ومن أول يوم حبيت الرياضة هاي. كمان مرة برجع بعيد المحبة والرغبة لهاي الرياضة، أو طبعا لأياتها نوع رياضة تانية، هي اللي بتساهم وبتساعد إنه الواحد يستمر. هاي أولا. ثانيا النتائج، يعني لما انت بتشوفي النتيجة من الاشي اللي انت بتعمليه واللي بتسويه، طبعا باخد منك طاقات وتعب، بس بالاخر بتشوفي نتيجة حلوة، فهذا الاشي بيساعدك كمان انك تحبي كمان تكملي وتستمري. بس مو حتدخل بالموضوع. انت بتقدر طبعا. مسموح. الاشي لازم اتدخل فيه. ميادة هي مثال للإصرار والتحدي والنجاح. ميادة لما اجت عنا على الفريق كانت في صف 11، اللي هو عمليا اشي كتير كتير متأخر في لغة كرة الطائرة، في عالم كرة الطائرة. اجت اصرارها على النجاح واصرارها في العطاء خلاها تنجح، لدرجة انه مرات كتير كنت امرنها حتى مع جيل بنات صف رابع وخامس ما كانتش ترفض، كانت تيجي تتمرن تشتغل اجانب وتعطي ساعات فوق ساعات فوق ساعات. فهي حسب رايي مثال للاصرار، وإسا هي خلفت جديد. عرفنا. صحيح. مبروك. الف مبروك ميادة. شكرا. فمجرد 3 اسابيع كانت ضلت تنقل لي وين بدي اعمل فحص، بدي ارجع، وين بدي اعمل فحص، بدي ارجع. فهي مثال للتحدي والاصرار، ويعني هي حلم كل مدرب على فكره انه يكون ما شاء الله عليكم. أحلاكم. ولد ولا بنت؟ وشو الاسم؟ بنت، وسميناها نيل. حلو. عمرها شهر وأسبوع. العمر كله يا رب. شكراً. وهي الرجعة كيف صارت عمليا بعد اللي حكاه عنان؟ يعني وانت ارجع وانت اسوي فحوصات وكلها، بس كيف صار؟ شو هالجرأة هاي؟ وصلها شهر يعني مسكينة في البيت، عم بحسك بذنب أنا. بس انت كمان عم تحسسني بالذنب. مش هوين، لا. اول اشي لانه اول طفل يعني، وتلاقي لي هاي تجربة جديدة، يعني اتركها واطلع مش اشي هوين. كمان مرة الاشي بتطلب دعم، يعني انا لولا دعم زوجي وكمان اهلي، مساعدة اهلي بالبيت، بقدرش اكيد.
بلش اللي انا من زمان مخططه انه اول ما بحس حالي بعد ما اخلف بحس حالي بقدر ارجع رح ارجع. طبعا انا بعدني اسا بالعباش معهن قبل ما ارجع اللياقه أكيد. البدنيه بعد بدي شويه واذا بترجع اللياقه البدنيه. شو مالك انت اليوم زي لجنة الحكم قاعد الحياة دينك هيك عماله بيكون. فضحتينا قدام الاجانب. لا يعني طب استاذ عنان هيك لا انا بدي احكي ذكرت له هسه عنان مدحت بميادة امدح ولو بروان. مش بدها بنحكي كلمة بقول لك التليفات يلي بيناتنا ولو ما عن حدا جد بيفهمها ولا والله. أوكي. طلع اهون إشي علي امدح البنات اللي بتمرنوا عنا ومنضمات للنادي، لانه التضحيه والعطاء اللي بعطوه بفكرش انه في عطاء اي واحد بيقدر يعطي العطاء اللي زي ما هني بنطوا من ميادة، من رواند، من كل الصبايا اللي عنا. هن اول شيء انتم بتعرفوا بيلعبوا من دون مقابل، بيلعبوا بضحوا من وقتين، بضحوا بكل المناسبات، بضحوا بكتير شغلات حساب وقتين وبيجوا. فمن هون سهل علي امدح رواند مثلا. هي تعلمت 4 سنوات في التخنيون، فاحنا كل مره كنا نحتاجها. رواند احنا بحاجه اليوم لإلك في لعبه معينه، فحتى كانت تيجي بسيارتها على لعب خارجيه وتيجي تلعب وتروح زي كانه انه الامر طبيعي جدا. يعني مجرد شغله من هالشكل بتعني لي كثير انا المزبوط. فمن هنا بقول لرواند ولميادة ولكل الصبايا اللي معنا انه شكرا لكم على عطائكم خلال السنين، وبتامل انه احنا خلال السنوات الجاي نقدر نرجع لكم شوي. يعني هو صعودنا للدرجه العليا هو رجع لنا شوي، ولكن احنا بدنا ننطي اكثر ان شاء الله للصبايا. حلو كتير. طب هيك روان نسمع منك كمان، يعني ذكرنا كل موضوع التحديات الصعوبات انت كانت عندك بكل موضوع هيك يعني الدراسي بالتخنيون وبالمقابل ممارسة الرياضة. بتوجه اليوم رسالة للصبايا بتقولي انه الاشي بالامكان انه نعمله وما حداش يتحجج مثلي انه ما فيش وقت وما فيش كل هاي الامور. شو بتقولي لهم فعلا؟ إيه، اول شيء بدي اقول لك الضغط الماكسيموم اللي عن جد ممكن واحد يوصله هو عن جد بالتخنيون. بس في إشي اللي هو اذا الواحد بيعرف ينظم وقته بيعرف يفوت لحياته الرياضه. انا حسب رايي وقلتها قبل انه هو إشي كتير بخلي الواحد يطلع طاقات ايجابيه منه، يساعد الناس. يعني من ناحيه تانية اني انا بس افوت على الفالي انا بنسى كل الاشياء، الضغط الدراسي اللي عندي والاشياء اللي كانت، وباجي بس خلص بتركز انه عندي لسه ساعه ونص تمرين اللي هو حياة تانية، عالم تاني اللي بيطلع من الجو. وأنا حسب رأيي الرياضة هي إشي اللي بيخلي الواحد يضل مبسوط. فإذا الواحد يعني واحد أكبر مثال إنه ميادة رجعت بعد مرحلة ولادة اللي هي مش مفهوم ضمن إن الواحد يرجع فترة كتير قصيرة. فالإشي اللي بيميز فريقنا أنا حسب رأيي إنه البنات كلهن عندهن الشغف لهي اللعبة اللي باخدوهاش. يعني حتى الشعار تاعنا هو إنه أكثر بكثير من مجرد كرة طائرة. حلو كتير. وإحنا عن جد فريق اللي بحب اول شيء العلاقه بين الفريق. اذا بتيجي بتتفرج يعني كيف علاقه البنات جدا حلوه، علاقه خيات وصديقات. ومن جهه تانية علاقتنا مع الاستاذ اللي هي فيش فيها بس قوانين. يعني الاستاذ هو كاخ كاب للفريق، وعن جد احنا يعني كثير مبسوطين من هذا الاشي. وانا يعني مش موقفه انه خلصت بالتخنيون بديش اكمل معها بالفريق. انا لسه المفروض ابلش يعني مجال الشغل تاعي المفروض من الاسبوع الجاي، فانا بدي ارتب وقتي اني انا كمان يديم المحبة ان شاء الله. وهاي الطاقات اللي بيناتكم وين عم بتكون العابكم؟ وين بتقام الالعاب عادة؟ لسه عم نلعب على مستوى دولة اسرائيل اللي من الشمال للجنوب. احنا بنلعب قطري قطري. فعنا بنروح مثلا عندنا لعب ببير السبع، طبعا بحيفا، بتل ابيب، بكل المحلات. نسبة الفوز عنان كيف عم بتشوفها؟ احنا جديد بلشنا الدوري. بلشنا الدوري فتحناه من دون اللاعبات الاجنبيات، كان عندنا صعوبه ضمن المباراه الاولى. خسرناها، ولكن البنات بيعرفوا انه اعطينا تحدي كبير، واحنا على امل انه المباريات الجاي يكون في دورنا ونقدر نفوز. واحنا اصلا على ثقه كبيره انه راح نفوز ان شاء الله. ان شاء الله. ان شاء الله. حلو. ميادة لما هيك بتطلعي على المستقبل، يعني بتقولي انت مرقتي محطات زي ما حكينا فيها كتير تحديات، رغم هيك استمريتي بانك تمارسي يمكن هذا شغف او تعال نقول هيك ميول معين لكرة الطائرة. قديش بتشوفي المستقبل دائما راح تكوني موجودة هناك؟ يعني بتقدري تتنبأي تقولي برغم كل الظروف والضغوطات والأمومة انت راح تستمري؟ اكيد. انا دائما كنت اقول عندي حلم انه اولادي يكونوا على المدرج كمان يحضروني ويشجعوا. دائما كان عندي هذا الحلم وعم بحقق الحلم. انا كمان بدي ازيد على شغلي. كنا كمان نحكي على اللي بالنسبة للماديات اللي اذا احنا من ناحيتنا لليوم بكفينا اول شيء محبه وعطاء الاستاذ عنان لنا، بكفينا العلاقه اللي
موجودة بالفريق. هذا بالنسبة لنا كافي لحد إسا. وهذا الاشي خلينا نكمل كمان اكتر لقدام، وشايف السما هي حدودنا يعني. أحلى. نكمل ان شاء الله، نقدر نكمل كمان النسق بين الرياضة وحياتنا بالبيت وتعليمنا روعة. وشغلنا. هذا اشي كتير بعطينا لإلنا للذات نفسنا كمان، بعطي هذا احلى من اياتها حلو. اشي تاني كمان. انجازات بتحب تحكي لنا شوي صغيره؟ الانجازات كتير كبيره. انجازنا الحالي الكبير اللي هو انجاز الوسط العربي كله وصعودنا للدرجه العليا، اللي هو مش اشي مفهوم ضمنا. بالدرجه العليا بيلعب باسرائيل بس 9 فرق، واحنا واحد من احسن 9 فرق في اسرائيل. فهذا انجاز بحد ذاته. اليوم احنا بنطلع انه مش بس طلعنا وهذا هو، اليوم بنطلع كيف نحافظ على انه نبقى بالدرجه العليا، لانه الاشي كتير صعب. الاشي بتطلب منا جهود جبارة، ولكن بتأمل انه احنا مع الصبايا وبالجهود تبعتنا نقدر نضلنا في الدرجة العليا. ان شاء الله. طب استاذ عنان، عشان نتقدم اكثر بالانجازات وتستمروا، لانه احنا عن جد شايفين هيك مشروع حلو مهم، وعم نسمع من الصبايا من تجربتهم قديش هن شايفين المستقبل، يعني مكملين هن في هذا المسار. شو مطالبكم اليوم؟ لايش انتم بحاجه؟ اذا هيك بدنا نقسم الامور لاولويات. بالبداية يعني أهم إشي بالنسبة لي كمدرب بالنسبة للصبايا، أنا متأكد هو الدعم المعنوي. هو الجمهور نصراوي إنه يجي يحضر لعب. إحنا في عنا عدد معين من الجمهور اللي بيجي، أنا متأكد هاي السنة راح يجي أكتر لأنه إحنا في الدرجة العليا. فهي الاشي اساسي. الاشي الثاني الاساسي هو طبعا انه يكون لنا ممول، لانه من دون ممول الاشي كتير صعب. لا بنقدر نعطي البنات ولا بنقدر نبقى بالدرجة هاي. فهذا اشي واحد من الشغلات الاساسية في هاي الدرجة. فاحنا مجبورين بالاضافة للدعم المعنوي يكون في عنا دعم مادي. نعم. مين اشطر منهم على السيرف؟ كل واحدة في روان، انا بقول لك روان. كل واحدة ايه لها دوري وظيفتها. هواي وعيان صح؟ ميادة الكبسة، ميادة بتكبس. بجد؟ اكلوا كثير عروس منك يعني. وانا كمان اكلت على راسي، كلياتنا اكلنا طبات واعطينا. وانت أكلنا راح تكون المباراه القادمه؟ ايه المباراة القادمة في 3/11 في ضد كريات آتا، رح تكون في قاعة مدرسة رهبات المخلص. جمهور النصراوي مدعو. اللعبة رح تكون الساعة 2. حلو. هذا حدث تاريخي لمدينة الناصري، انه يكون في فريق بالدرجة العليا ويلعب مباراة أولى في الناصري. كريات آتا اللي بيعرفش قبل 2 كان بطل الدوري وحامل الكأس. هذا مش أي فريق. فالإشي كتير مميز، وبتأمل انه يستقطب جماهير لدعم الفريق ان شاء الله. كاميرا صباحنا غير مدعوه. اها انتوا لازم تكونوا اول المدعوين. احنا راح نكون دوري، بكل تاكيد. وبدنا هاي يكون شكل من شكل دعمنا، من اشكال طبعاً، دعمنا، لا، بدنا بكل نصور تأكيد. بكل تقرير عن تأكيد. إن شاء الله. المباراه. ان شاء الله يا ريت. عادة تشرفونا. بيكون في جمهور للصبايا العربيات من هون؟ انت بدك تستغرب، بس احنا فريقنا مرات بيستقطب جمهور كبير اكبر من اي لعبه تاني في الناصري وغير الناصري. فبتذكر انا في هذيك السنه في المباراه الاخيره اللي هي كانت حاميه، كان في اكثر من 300 400 مشجع في قلب قاعه انت بتحكي. واو. فالاشي كان كتير مميز. وانا متاكد مع المستوى ومع المستوى اللي عم نقدمه، التمارين اللي عم نعطيها والاشياء اللي جمهور النصراوي عم بسمعها، راح يكون عدد جمهور أكبر أنا متأكد. والإشي ملموس باليوم يوم على فكرة، باتصالات الهاتفية، بكتير شغلات اللي الناس عم بيتصلوا بيسألوا وين عشان يجوا. فنتأمل إحنا نشوف هاي الشغلة على أرض الواقع هاي السنة إن شاء الله. ان شاء الله. إيه طيب ميادة، هيك ذكر استاذ عنان انت بلشتي تقريبا يعني بلغه زي ما قال او بمعايير الرياضه بجيل متاخر، بس قدرتي انك تسدي هاي الفجوه. شو رسالتك اليوم للاهل بما انك صرتي وقديش مهم انهم يعززوا ميول اطفالا من جيل صغير بيقدروا انهم يوفقوا ما بين دراستهم بالمدرسه وما بين الميول في الرياضه؟ هاي رسالتي الكبيرة أنا بالنسبة لي، بالذات بعد ما كمان ساعدت لكم سنة أستاذ عنان بالتدريب بأجيال صغيرة، وكنت أشوف البعض يستمر والبعض بترك عشان دراسته بالمدرسة، وأولاد اللي هن بالمدرسة بيضطروا يتركوا الرياضة. هاي رسالتي هي للأهل أولاً، إنه يجربوا من جيل مبكر قد ما بيقدروا يكتشفوا الميول تاع الولد.
إن كان بالرياضة أو بالفن. أنا اللي خلاني أتأخر تاني أكتشف ميولي لهاي الرياضة هو إنه كنت أجرب، أو أهلي كانوا كل مرة يجربوا يفوتوني مرة هون مرة هون، لحديت ما بوقت متأخر لقينا إنه هاي الرياضة هي اللي أنا بميل لإلها. يحاولوا، مش إشي هوين إنه الأهل يلاقوا، بس يحاولوا ما بيقدروا بجيل بكير عشان الولد كمان يقدر يكتب الإشي مثل ما لازم. اللي حابه باللي انت بتحكيه صراحة، عم سمعت كل شيء، بس اكتر اشي عمالي بسمعه ما بين الاسطر هو انه ابعد شوي صغيرة عن هاد وعن هاد واطلع لبرا، اعمل دورات اللي هي فيها حركة وتحرك اكتر، أكيد. وخوض تجربة الرياضة، وبكل تأكيد له كل الفوائد النفسية والفيزيولوجية. يعني بشد على اللي انت عم تحكيه، بضم صوتي لصوتك. في كمان نقطة مهمة أنا مجبور أحكيها. الإشي هو مميز. يمكن ميادة ما خرفتش. ميادة مثلا هي عم تعمل لقب ثاني في يعوز إرجوني، وعندنا الفتيات اللي بيلعبوا استشارة تنظيمية. نعم. يعني تقريبا جميع الفتيات اللي بيلعبوا بالفريق هن بيتعلموا ومعهم لقب أول أو ثاني، واللي بيعمل حجة تعليم من الأهل أو غير الأهل حلو. حسب رأيي حجة فاضي. يعني عندنا الدكتورة ميساء أبو سني، دكتورة. عندنا حنين فران، هي مرة بابا عيسوك. عندنا نديم مطر زيتون اللي هي كابتن الفريق وهي معلمة انجليزي. عندنا كل الصبايا اللي بيلعبوا هن جامعيات او بعدين بطالبات او انه خلصوا وبيستمروا باللعب. فاللي بقول انه انا بصف 10 بقدرش وانا بصف 11 بقدرش، الاشي بالنسبة لإلي مش مقنع. فاللي بنظم وقته بيقدر ينظم بين الرياضة وبين الدروس، وبيقدر يحصل على نتائج بالتنين. رسالة حلوة. قبل روان، حابة تخلصي الكلمة الأخيرة ولا حكيت اللي عندك؟ حكيت أعطيكي حقك مثل ما لازم. أنت أم جديدة وبتعرف لازم نحافظ على شعورك. لا، بفكر انه وصلت الفكرة او الرسالة أوكي. اللي بدي اقولها. وكمان مرة هذا بما انه احنا قلنا انه احنا اكتر بكثير من كرة طائرة، فهذا اللي احنا بنحاول نوصله للاجيال الصغيرة اللي احنا عم ندربها. بنحاول قد ما نقدر انه نشدهن، نعودهن على المثابرة، وعلى انهن يحاولوا ينظموا وقتهن بين الرياضة وتعليمهن. حلو، يعطيك العافية. شكراً ممتاز. جزيلاً. روان، نسمع منك كلمة أخيرة، مقولتك. بدي أزيد حكيهن، هو نفس الحكي بيجي بس على شوي إشي زيادة أكتر. الإشي الأول والأخير برجع لدعم الأهل بالبيت، إنه كيف بدهن يعطوا لابنهن إنه روح، مش مشكلة، فيش حاجة يضل يضغطوا فوق راس الولد، ادرس ادرس ادرس، لأنه الدراسة لما بتزيد بتضغط، وبقعدش الولد لا بظبط من ناحية تعليمية. وأستاذ عنان بعرف عنده أكتر من موقف صار، إنه في ناس اللي تركت كرة الطائرة وعلاماتها نزلت كمان. فالإشي بقولش إنه إذا أنت بتبعد عن الرياضة يعني علاماتك رح تركز هناك أكتر رح تعلى أكتر. نعم. فالواحد لازم يحافظ على هذا التوازن بين الإشيين. وأنا مع إنه الواحد يدعم الرياضة، مش بس الفوليبول، كرة الطائرة، كل أنواع الرياضة، لأنه هذا الإشي اللي إحنا بنقصنا هون. والناصر هي عم تعلى وتعلى وتعلى وتعلى. وأنا بشجع كل بني آدم عنده حلو. أولاد صغار يضمهن للفوليبول، لأنها رياضة كمان راقية. مظبوط، بكل تأكيد. أستاذ عنان، إيش تحب تحكي أخيراً؟ كلمتي هي انه فريق مكابي فتيات الناصري هو قبل كل شيء فريق تحدي. وبس اللي بيعرف التحديات اللي احنا مرقنا فيها على مدار السنوات بيعرف عن ايش انا بحكي. هو تحدي للمجتمع، تحدي للرياضة، تحدي للفوز، تحدي لكل الصعوبات ممكن تكون، تحدي مرات للسياسة اللي احنا نواجهها، تحدي لكتير اشياء. ف أنا بقول إنه أي وحدة منضمة لفتيات الناصري هي بنت مميزة بحد ذاتها، لأنه التحديات اللي نمرقها على مدار سنين هي كبيرة، هي صعبة، وإحنا مرقناها كلها وإن شاء الله رح نمرق لقدام. فبتأمل من هنا إنه الصبايا يستمروا في عطائهن، وبتأمل للفريق النجاح إن شاء الله. إن شاء الله. إن شاء الله. عنان جرجورة، ميادة أيوب، عبساوي، روند مسلم، فريق مكابي الناصرة للفتيات، شكرا لحضوركم وصباح الخير لكم. صباح الخير. يعطيكم ألف عافية.